آه يا كوازيمودو يا ابني، أنت مش عارف الناس برا شكلهم إيه. أنا عارف، أنا عارف. الناس وحوش مليانة شر، أنا الوحيد في البلد دي تطمن لي، ملكش غيري صديق. أنا رعيت أكلك شربك لبسك، وأقدر أبص في وشك من غير خوف. إزاي أبدأ أقدر أحميك من غير ما تكون دايما هنا بعيد عن هنا؟ افتكر اللي أنا علمته لك يا كوازيمودو. أنت قبيح، أنا قبيح، أنت مشوه، أنا مشوه، ودي جريمة في نظر عالم رخيصة فيه، وأنت يا ابني بريء، أنت الملاذ والصديق، بره هيعتبروك وحش ومشوه، مشوه، وحيكرهوك، خليك هنا، أنا مشوه، ليه تروح للهوان ده والمهانة؟ خليك هنا، خليك مخلص وارفضلي، خليك دايما مطيع وافضل هنا. انت كويس معايا يا سيدي؟ انا اسف. خلاص مسامحك، وخليك فاكر يا كوازيمودو ان هنا ملجأك. ملجأي من ورا شبابيكك وحجرتك، انا عايش في امان، عيني على الناس ماليه الشارع والحوانيت، عشت حياتي ابص عليهم وانا وحدي غلبان، نفسي في مره اسمع منهم الحواديت، واحد واحد انا بعرفهم من زمان، لكن هم يا خساره ما يعرفونيش، عشت حياتي اسال نفسي امتى بس حعيش اجمل احساس في وسط الناس، براهنك تحت ضوء الشمس، لو عيش يوم بره طالب منك يوم، يا ريت يا زمان بره عند الناس اللي عايشين. يا سلام، هو حرام ان اعيش يوم برهنا. ويا العمال وسط الاطفال والدوشة والستات، عيني تتنقل بينهم تعرف التفاصيل، يوم يتخانقوا يوم يتصالحوا وتدور الحكايات، مش حاسين بالنعمة اللي في ايديهم، لو اني في يوم القى طريقة اتهنى كل دقيقة على نهر السن، حلقة نفسي مرة بس مش مهم فين، بس اطلع بره مره، بس يوم هيكون قلبي فرحان وسعيد بالمقصود.